بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعينا الاعزاء، حضورنا الكريم، جمهورنا المميز، ما شاء الله غازية حاضرة، مقدمة أجواء جميلة، مقدمة ناموس أجمل في هذا الشوط السابق، شوط الإبكار، المحليات، الأصايل بشعارات أبناء القبائل. 6 دقائق 6 ثواني بالوفا والتمام. سعيد بن محمد بن خاتم الشامسي، شكرا يا أبو عسكور على هذا الأداء الجميل والمميزة التي قدمته غازية صاحبة التوقيت الأفضل ما شاء الله. أتمنى إن شاء الله التوفيق والناموس يا الأخوة المشاركين. شوطنا العاشر في مجموع هذه الأشواط، والشوط العاشر خصص للإبكار، المهجنات، الأصايل في رحلة هذا الانطلاق الجميل والممتع. نذهب إلى صدارة الشوط، وهناك حصار لعبد الله بن راشد بن حميد الغويس في المركز الأول، النقلة على كيف لسعيد بن أحمد بن سعيد بن رفيعة. ثاني المراكز النقلة على المركز الثالث سم، ولا تم سجله سم أيها الإخوة لخالد بن سعيد بن محمد كتبي. النقلة على المركز الرابع ما شاء الله تبارك الرحمن السياد لعلي بن حويل بن العامر، نقلة بن مهدي العامر. النقلة على المركز الخامس الله يا الفاتنة، شعار التوقيت لمحمد بن خاتم بن محمد الشامسي مع الفاتنة. نقلتها على المركز السادس اللي بدورها انتقلت إلى المركز الخامس اللي هي وعد محمد بن سلطان بن مرخان الكتبي. بينما اللي في المركز السابع، المركز السابع الجزيرة لعلي بن مطر بن علي بن واس. بينما ثامن المراكز هناك من الجانب الثاني اللي هي سحابة لخالد بن محمد بن خالد زويد البدواوي. وفي المركز التاسع ولا الثامن من تأتينا بهولي عبد الله بن راشد بن حميد الغويس. المركز العاشر والأخير بنقول هنا مع اللي هي الفاتنة لسالم بن محمد بن الشرقي العفاري. هكذا أيها الإخوة كانت نتيجتنا للمراكز، دعناها عليكم كاملة مكملة بالوفا والتمام. هكذا كان الوصف التفصيلي للمراكز العشر. يا سلام على هذه الأجواء الجميلة، وسميها أجواء حماسية مع انطلاقات سن اللقاية 4 كيلو متراتي المسافة. الله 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 على هذا التجمع الجميل، على هذا التجمع المميز، على هذا التجمع الذي يسبق هدوء العاصفة، يسبق هدوء السرعة، يسبق هدوء ما هو جميل في هذا العالم، في هذا العالم الجميل. الله، أعود إلى المركز الأول، أعود إلى المركز الأول. سم في المركز الأول، سم الله عدوك يا خالد يا ابن سعيد محمد يكتبي، المسيطرة على المركز الأول. نقل على حصار لعبد الله بن راشد بن حميد الغويس ثالث المراكز. وعد في المركز الثالث محمد بن سلطان بن مرخان. رابعا هناك من الجانب الثاني اسياد علي حويل مهدي العامر. بينما اللي في المركز الخامس كيف سعيد بن احمد بن سعيد بن رفيع. المركز السادس بهو في سادس البهو في سادس المراكز لعبد الله بن راشد بن حميد الغويس. وفي المركز السادس اللي في المركز السادس وسط الفاتنه لمحمد مالك الفاتنه بن خاتم بن محمد الشامسي. المركز السابع، المركز السابع ما شاء الله اللي هي الخلاوي سلطان بن مبارك رفيسه. وفي المركز الثامن شعار بومانع يقترب ما شاء الله من الحدث. هناك اللي تنتقل بدورها من مركز الى مركز، ايضا شوي بتعرف عليها، بنتعرف على اللي في المركز الثامن. يا سلام، اللي هي فتنه لسالم بن يمع بن مانع الغويص. وفي المركز التاسع من الجانب الثاني اللي هي سحابي لخالد محمد سالم زويد البدواوي. وفي المركز العاشر، المركز العاشر بنقول هناك اللي هي الفاتن لسالم محمد بن شرقي العفاري. هكذا أيها الإخوة كانت النتيجة ما شاء الله. حضور الكريم، حضورنا الجميل، ذعنا عليكم هذه الأسامي وهذه الشعارات الجميلة المميزة لهذا الانطلاق. وين المتبقي؟ 1200 1200. أنبهكم تنبيه أول وأخير، ما تبقى من عمري هذا الشوط 1200 متر، 1200. يلا يا الغويص، يلا يا بن خاتم، يلا يا الكتبي، يلا يا بن مرخان، يا بن مانع. الحديث كثير ولكن بدا يقل. الكيلو الأخير، يا سلام يا الفاتنة، الله يا الفاتنة، الفاتنة تليها سم في المركز الثاني، تليها سم في ثاني المراكز. الله يا اللحظات الجميلة، اللحظات المميزة الحاضرة مع هذا الانطلاق. بن خاتم ومالك سم في ثنائي جميل راقي على المركز الأول. نتمنى إن شاء الله التوفيق
نتمنى التوفيق. الله يا الفاتنة وسم بالمركز الثاني. اللحظات الجميلة الفاتنة في المركز الأول لمحمد بن خاتم بن محمد الشامسي. السم تأتي في المركز الثاني وتعود ملكيتها لخالد بن سعيد محمد كتبي. الله اللي قادمة خطيرة سحابة لخالد محمد سالم زويد البدواوي. اللحظات الخطيرة، اللحظات الجميلة المميزة. لمن الشوط يا البدواوي، لمن الشوط يا البدواوي يا راعي سحابة. الله بن مرخان مع وعد في رابع المراكز. اللحظات الأخيرة البدواوي روح بالسلام على ما ظن، ولكن أهالي مرغم يبون السلام بأي طريقة. اللحظات الأخيرة، اللحظات الجميلة، تهانينا والناموس لمن أيها الإخوة؟ لصاحب المضمرين محمد بن سلطان بن مرخان. المركز الثاني سحابة خالد بن محمد بن سالم بن زويد. المركز الثالث هناك سم في ثالث المراكز أيها الإخوة، وتعود ملكيته خالد بن سعيد محمد الكتبي. المركز الرابع الفاتنة لمحمد بن خاتم محمد الشامسي. المركز الخامس لمن أيها الإخوة؟ كانت السرعة فايقة، 6 دقائق 10 ثواني و2 جزء الثاني. تهانينا والناموس.